वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है प्यारे बच्चों, इंशाल्लाह उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम सूरह आल इमरान का रुकू नंबर 19 पढ़ेंगे और लेसन नंबर 89 पढ़ेंगे। आपने यहाँ तवज्जो करनी है और सबक को अच्छी तरीके से याद करना है। अब हम इंशाल्लाह सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द समिअल्लाहु क़ौलल्लज़ीन क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़नियाः सनक्तुबु मा क़ालू व क़त्लहुमुल अन्बियाअ बिग़ैरि हक़्क़िन व नक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़। लक़द समिअल्लाहु क़ौलल्लज़ीन क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़नियाः सनक्तुबु मा क़ालू व क़त्लहुमुल अन्बियाअ बिग़ैरि हक़्क़िन व नक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़। ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله أعهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتنا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. الذين قالوا إن الله أعهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتنا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير صدق अल्लाह अज़ीम। ठीक है प्यारे बच्चों, अब मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह जल्द मिलते हैं नए सबक के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।